لا تسألوني. فبرفقتكم لا أدري من أنا. تعود بي ذكريات الصبا، تطغى علي روح الأنا، لأسأل روحي من أنا. فعلا معكم لست بأنا، أفتقدها. أيا تراني أحبها؟ وما المانع في ذلك؟ الحب عيب أم هو حرام؟ لكن كيف لي أن أحب أنثى ولا أعلم بما في داخلها؟ أتقرب إليها، أسألها بنظرات العتاب، بنظرات الشوق، بكلمات الهمس، ولا من مجيب. أحبها وأعلم أن مصير حبي لها مجهول. أحبها وأعلم أن حبها عذاب مكنون. أأنا بكامل عقلي أم أنني مجنون؟ أجلس لوحدي أناديها، أسألها، أناجيها بين نفسي، أكتب اسمها على الحيطان، أتأمل حروفها حرفا حرفا وأناجيها لعلها تجيبني حين أستفيق من سباتي. أجد نفسي أخاطب صخرة لوهلة خلتها حبيبتي. أجن جنوني أم أن الهوس زاد بي إلى ما غير جنوني؟ أجيبوني، لا أعلم. فأنا أخاطبكم ولستم معي، أناجيها وليست بجانبي، أكلم رفقاء الدرب عليها وهي لا تعلم حتى إن كان لي نية فيها. أضحك برفقتها ومعها، أتأمل فنجالي وأنا جالس في المقهى، أستمع موسيقى العشق والغرام، فأنا هائم فيها، أبحث عن موسيقى تذكرني بها، بحثت عن موسيقى باسمها، بحثت عن رنات، عن صور، عن كلمات لعلها تذكرني فيها. أخاطب أصدقائي عبر الهاتف عنها. أجن جنوني أم أنني أحبها؟